سيدنا شعيب البارح، الناس كامل فرحانه، هم كانوا يدعيوك بالخير. الله يبارك فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أمسية سعيدة للجميع، نتمنى لكم خير على خير إن شاء الله. عاودت وليت لكم une autre fois ب live جديد ووصفة جديدة، هو محبوب الجماهير، محبوب الجماهير، محبوب الشعب الجزائري، اللي هو البراج. كاين اللي يقولوا براج، كاين يقولوا مبرجة. Puisque c'est la saison، الربيع ان شاء الله راهو على الابواب، حبيت je partage avec vous la recette تاع البراج على تقاليده الاصليه، d'accord. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم حتكون خفيفة وحتكون في متناول الجميع، برك راح نديرو على التقريحه كما قلت لكم على الطريقة التقليديه. الطريقة التقليدية اللي هي برك في الغرس راح ندخل فيه شوية جوز. مانيش حندير براج بالجوز، ندير براج بالتمر بالغرس يعني، وحندخل فيه شوية جوز. المقادير تاع العجينة différente. لو كان نشوفوا تاع المقروط البارح، درنا 3 كيلات رقيق، اللي هي زوج رقيق وواحدة متوسطه، وكيله السمن دايبه وفايضه بالزيت. اليوم ثاني كيف كيف، عندنا زوج كيلات سميد رقيق، عندنا كيله سمن متوسط، ولكن عندكم عمر بن عمر c'est pas la peine ديروا متوسط، عندنا directement، وعندنا ربع كيله فرينه. هذه الفرينة elle n'a jamais existé، باش ما يبداوش الناس يقولوا كيفاه الفرينة. الفرينة عندنا نديروها حنا les professionnels تاع خير الاخر، même الوالدة تاعي عاد دير فيها الفرينه، الفرينة باش ما يجيش طايح، باش ما يجيش مبسس بزاف بزاف بزاف. يشد. donc الفرينة يشد كيما في الطياب، ساعة ساعة كيما نجيو نطيبوا البراج ولا يتكسر الفرينه. تخلي البراج تاعك ماهوش راح تنحيو البسوس تاعو، غتخليه يجي واقف، ما يجيش طايح. donc قلنا زوج كيلات دقيق رقيق، كيلة دقيق متوسط، ربع كيلة فرينه، كيلة سمن، ونفيضوها بشوية زيت، الملح ومزهر. pour الغرس عندي غرس جلجلانيه، انا جلجلانيه de préférence يا جماعة رحيوها بودر. انا من الرحيه اللي عندي ما ترحيش بودر 100%، خليته حب، mais de préférence la recette الاصلية راهو يترحى بودر. وعندي هنا شوية جوز يكون مسخن، ما يكونش محمص، مرحي en poudre. هنايا راني البارح انا وجدت la pâte، parce que قلت لكم déjà في المقروط، من الاحسن المقروط البراج تبسوا la pâte 24 heures à l'avance، تخليوها تبات على برا، le lendemain تموت بها باش الحبة الحرشه تاع الدقيق تموت، ما يبقاش يغزغز. بلا ما نطول عليكم. شوف كامل يقولوا لي الصوت ناقص، حاول تهز شوية في الصوت. oui، ما كان حتى مشكل، كنت حابين نحي الصوت ناقص منها ثاني. L'équipe كم تسمعوا فيا؟ الصوت ناقص، راني زدت في ال volume، كان ناقص شوية. بارطاجيونا le live يا جماعة، الله يستركم، ما تنساوش un maximum de partage pour le live هذا. على بالي وصفه الغاشي الكل يعرفوها، mais كاين مبتدئات، كاين des gens في قبل الزواج، كاين بزاف لكن مازالوا ما يعرفوش البراج. ما نستحضروهش، هذا تراث من تراث كل واحد la façon تاعو، كل واحد la façon تاعو ان شاء الله. انا حبيت برك نقول لكم على المقروط تاع البارح اللي دار شعيب، انا اليوم تقهويت به، واش نقول لكم، والله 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 غير بنه طري مبسس فيه كلش صافي. يعني عاودوا الوصفة تاع البارح وتبعوه اليوم في الوصفة تاع البراج باش كامل تعاودوا ديروها في الدار. بسم الله، راح نبسس الكمية اللي عندي قدامكم ونخدم المبسره. بسم الله، نجيب قلنا زوج كيلات دقيق رطب مع الكيله متوسطه. فيها الصوت ناقص. L'équipe راكم تسمعوا؟ كم تسمعوا ولا لا؟ سمحوا لي ما نقدر، ما كاينش شكون يحكم لي ال portable، راني حطيتهم face ليا، من بعد ان شاء الله نجاوب على les commentaires تاعكم. قلنا زوج كيلات دقيق، واحدة متوسط، ربع فرينه، الملح ما نكثروش، نخلطو. ونصبو البسوس. Déjà نخلط الزيت معها déjà. اللي هي كيله سوس سمن مدينة مع شوية زيت. المقروط لازم يتبسس مليح حتى يدخل السمن في. Par contre البراج c'est pas la peine تبسوه بزاف، juste تخلطوه بالطريقة هذه. هذه voilà. قولي لنا سيها مع الصوص. نجيبو القصعه. وزي طويل. زي طويل. نهزو اللي راني بسستها البارح ونخلط لها اللي درتها دركا، معليش باش ما تبقاش كاع على وحدها. ونخلطو هذا. أو جاب لنا ضياف، أو جاب ضياف. حاولوا ندخلو كلشي بعضاه. هذوك الكعاب اللي تلقاوهم le lendemain حاولوا حلوهم مليح. ستة سمحي لي. والله عجبتنا. ضياف encore. الله يبارك. مرحبا. قلت لك انا خلطت الفارينه. الفارينه باش ما تجيش طايحة، عشان البراج تاعك ما يجيش طايح. كيما طيبوه في الطاجين ما يتكسر لكمش ولا يجي مهزوز هكا مروح. Voilà ونبدا نبل بالمزهر نبخ بلا ما نعجن la pâte كيما البارح اللي كان. شوف الطريقة، نفتل. جربيه مدام جيجي ليلي mes amours. Ça fait plaisir ان par exemple حنا في قسنطينه ولا في الشرق on va dire بزاف في المدن الاخرى ما يعرفوش باللي المبرجه فيها الجوز، وهي c'est une recette تقليدية محض كما نقولوا بكري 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 جدودنا جداتنا jusqu'à maintenant ربي يحفظهم ان شاء الله ويحفظ جداتكم. كانت قسنطينه معروفة بالشجر تاع الجوز. Il était pas cher، كان le prix تاعو ماهوش غالي بزاف. كانوا يرميو شوية جوز في المقروط، في البراج، مقود النقاش، كعك النقاش، مقود المقله. علاش؟ Parce que الغرس يدير الحريق الجيوع. كانوا يديروا شوية غرس، يديروا شوية جوز باش ما يديرلهمش الحريق، وزيد ça donne un bon goût. Mais ماشي كمية الجوز اللي تغلب الغرس، لازم الغرس يكون كثر من الجوز. جماعة اللي راكم حاضرين معنا اليوم عبر ال live، تقدروا تبارطاجيو هذا ال live باش كامل الناس تستفاد. كامل المدن، surtout المدن الاخرين. سيهام بارطاجينا le live maximum في les groupes، البنات اللي راكم حاضرين معنا، يمينة بالحداد، نزيهة، جيجي، بارطاجيو le maximum. نخلي la pâte تاعي de côté، راح الدقيق يشرب باش نعاود نبلها une deuxième fois شوية، راح نطبخها le temps نعجن الغرس. الله يسلمك راضية صابرة انتي، ربي يحفظك. زوجي قرة عيني ميرسي حنونتي، ربي يعيشكم. نجيبو الغرس ونحطولو شوية جوز. الناس اللي راهي تتبع فينا، الناس اللي راهي حابة تحضر مع الشيف شعيب غدوه ان شاء الله، غدوه الحدث الكبير. نعطيكم petite astuce. الغرس تاعكم هزوا شوية عجينه خلطوها مع الغرس باش الغرس تاعكم ما يجيكمش يابس. شوية بركة كتروش. هذا الجوز انا خلطته مع الغرس. Mais تقدروا كي تجيو تطرحوا la pâte تاعكم تحطوا الغرس ودردروا من فوق الجوز. Mais sinon هكا الطريقة الصحيحة on va dire، ماشي الطريقة الصحيحة، في جوج طرق صحاح. Mais الا كان vraiment vraiment حابين تحصلوا على القرمشه هذيك، ما تخلطوش الجوز مع الغرس، دردروه من فوق. Voilà. ما تصدقيني يا مدام، واحد le goût ما شاء الله. هذه اول مرة نشوف هكا كيخلط الموضوع. Oui. اليوم ثاني قهوه حليب. لا والله عليك، سكتوا عليا، راح الريجيم، راح كلش. الريجيم مع شعيب. مع شعيب كسر لنا كاع الحاله. Bon، واش ندير؟ نجيب شوية زيت. نجيب شوية زيت، شوية هكا، شوية زيت. مرحبا بك زوجة قرة عيني، زوجي قرة عيني، ميرسي. Voilà. جوج بنات كان حدا راني درت البراج. جبنا الربيع يجري. والله غير جبتو. خاطر جربتو جاني بنة عظيمة هذا. بصحتك بصحتك. لم العجينة بالمزهر والماء هكا شاف. Oui. انا المزهر directement. المزهر. اذا كان عندك مزهر مدقق خير خير. التقطار ان شاء الله على الابواب. بارطاجيونا هيا البنات، هيا les femmes، هيا هيا. قد عندي انايا؟ ها انا فتك اليوم مدام. قدرك. 400. هكذا تخليو شوفوا ال live تاع شاف شعيب. هيا معايا. 400 هنايا. 400. وانت قداه؟ 255. فتك اليوم. فاتني الشاف. هيا جماعة، هيا équipe جوري، وين راكم؟ راكم هيا هيا. راقدين؟ Équipe شعيب. Équipe جوري، وين راكم؟ راكم 200. Partagez، زيدوا بارطاجيو باش نغلب المدام. او غالبني شعيب، هكذا بغيتو. Bon، السمك تاع الغرس ما يكونش خشين بزاف وما يكونش غليظ بزاف، عادي متوسط. Voilà، هادي الغرس هاو كيف يكون. و bien sûr الغرس يا جماعة ما نساوش، الا كان نعاود نفكركم واش درنا البارح. درنا الغرس، جوج منقي ومرقي bien sûr، قرفه، قرنفل، كاين اللي ما يحبش يدير قرنفل يديروا غير القرفه، جوجلانيه normalement ملحيه de préférence، ودخلنا فيها شوية جوز. نرجعوا la pâte تاعنا. سقساتك وحده قالت لك شاف كي نبلوه بالمزهر ما يجيش شغل بنة المقروطه. لا لا، شوفي، بقلاوه، قطايف، ماورد، مقروط، براج، c'est مزهر. D'accord. Mais الا كان ما تحبش دير المزهر ما تكثرش بزاف، دير زهر وتخلط له الماء باش ما يجيش قاوي. ونعاود نرجع la pâte. الف j'aime شاف شعيب، يعطيك الصحة جاسمين، ميرسي. حنان الزوج يعطيك الصحة حبيبتي. بارطاجيونا le live باش الناس كامل تستفاد من الوصفة تاع اليوم. وصفة خفيفة، راني كملت presque. يعني اللي راهي مش موجدة قهوتها ننصحكم يا جماعة والله غير تروحوا ديروها، تشوفوا المقروط تاع البارح شحال جا بنين، وداروا يعني في صغير، يعني في ساعة même pas وجدناه هكذا شاف. Oui، même pas 3 recettes. درنا بغريبية ومقروط و درنا مقروط الغريبية البيضاء، مقروط الغريبية الكوكب ولا المقروط. Bon، نقسموهم deux. ما يجيش وحده مزهر وحده، ما يجيش يابس. ما يجيش يابس، ما تخافيش. Bon. ما تخافوش، يروحوا عاودوا درك يا بعد. الجماعة اللي راهي مسجلة عند شعيب، غدوة إن شاء الله نتلاقاو عند 9 باش نبداو الورشة تاعنا لحلويات. 7 دابا شوية على الورشة، شوقنا شوية على الورشة تاع اليوم. Bon، الورشة تاع غدوة إن شاء الله إذا كان كتب ربي بإذن الله، ورشة تاع 3 أيام، حلويات تونسية، les gâteaux tunisiens، الحلو التونسي وال nougat tunisien. Il y a ces deux formations en même temps. واش فيها؟ فيها ال nougat بيضاء اللي نخرجوا منها جوزية، فيها nougat tube انواع 4 goûts ولا 5 goûts، فيها nougat pistache، nougat noisette، nougat noix، nougat amande، nougat البالي، فيها بجاويه، فيها الحلو التونسي اللي هو tout ce qui est fondant، à peu près واحد 8 ولا 10 موديل، فيها les boules prestige واحد 4 موديل، فيها الصامصه التونسية، فيها البقلاوه التونسية، فيها الغريبيه التونسية هي الغريبيه bourgeoise. عندنا ثاني كاينه وحده stagiaire تاعي البارح عيطت لي قالت لي شاف. راني جاية نقرا وجاية من بعيد على جالك، بصح ربي عاش دير لنا un petit bonus اللي هو خبز الباي. شكون هي هذه؟ تاع تيزي وزو. تاع تيزي وزو. عيطت لك الصباح ولا؟ مرحبا بها. Donc انا راهي تشوف فيا، راني ما نسيتش الطلب تاعك، وغدوه ان شاء الله ولا le deuxième jour نديرو خبز الباي comme bonus ليك ولل groupe. الله يبارك، وانا حيدير لي المحلبي تما شعيب المرة هذه غير يدير لنا les bonus. هاني عندي بزاف ما جيتش هذا، c'est normal. كبرت بينا، الله يكبر بيك ان شاء الله. آمين. يكبر شانك إن شاء الله. يا ربي. OK، نفيريفيو pâte، voilà، très bien. صافي، اللي راهي في الدار عندها شوية وقت، صافي فين تخلي هذوك الوليدات مخبيه شوية دريهمات، نقول لك غير ما تراطيش، ارواحي بحال راهي، الله يبارك. Bon، تابعوا معايا واش ندير يا جماعة. قبل امهاتنا وجداتنا كانوا يحلوا فوق السني تاع النحاس. Donc انا نعطيهم طريقه اخرى تاع الانانيش. نجي هنا ونعدل باش نحي الهواء، باش الهواء ما يجيش، ونعدل. هاني خدمت à peu près واحد 300، واحد 400 غرام دقيق fin وواحد 150 ديال دقيق متوسطه. شوفي الكمية اللي دارت ليه، هذه الكمية شوفي فيها اللي درتها الاولى، الثانية درت à peu près واحد 500، 300، ثم كمية صغيرة يتهرجكم كيف تقصوه صغير وبلي. Voilà، كي نحط الغرس نزيد ونمشيها. Hop، voilà، هذه comme الجوز كنت قادر ندردرو للفوق كيما راهي دير فيه الوالدة دركا، راهي live حتى هي في la page تاعها، دير في الفراش بالجوز. الجوز هذا دار حاله هاد السمانه هذه. السمانه هذه حكاية وروايه. ربي يهدي برك. يعني. حنايا on n'est pas contre نتعلموا، on n'est pas contre نعلموا الناس. صح. هيا يا جماعه، حبيتوا تبارطاجيو ال live تاعنا، حبيتكم تبارطاجيو le maximum. هيا باش نعتولي تغلبيني. اليوم، نعتولي المعزه تاعي. اني في 500 انايا. راني في 400، خلوها هكا هكا تخليها. هيا طلعوا طلعوا ال live يا جماعه، طلعوا غلبوها s'il vous plaît، غلبوها لي. هكذا هكذا، هيا نعتولي معزتي عندكم. هيا يا جماعه. اسمعوا اسمعوا البنات، اسمعوا. نعتولي نعتولي معزتي. المعزه حسن. تاعي عندكم اليوم، حبيت نشوف واش نسوى عندكم. هيا يا جماعه، ميدان وين راكم؟ بارطاجيو le live تاعنا، بارطاجيو خليوه يطلع اليوم. Voilà، نجيبو القرصه تاعنا كما تقول جداتي، نحطها فوق خوتها، نتسكر الروح et je vérifie. زيدوا مشيو باش ما يجيكمش خشين. مازال شوية خشين. ونبدا انا نفضل نقصو بالموس، وكاين دوكا الطوابع. دوك نعطيكم الطابع، هو مو انا شوية كبير الطابع يحط، كاين هام طابع هذا كاين في الاسواق. نجرب الطابع. هذه ترجع لكم انتم. نخيروا هكذا. وتحبوا. ولا هكذا. Hop. Voilà l'équipe, voilà البراج تاعكم. ما تعدلوه ما تمسوه ما والو، كيما راه directement الطاجين. سخنوا الطاجين تاعكم مليح، وكي تحبوا تقصوه بالموس. Voilà. فاتك يا الشاف، فاتك فاتك فاتك. قداه وتتقدم راني 500 المدرسة قداه راكم. 570 ويزيد كيف الشاف غلبتني، غلبتني. 506. غلبتني. هيا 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 هيا، طلعوا ال live، طلعوا. ما Voilà. نخدمش، ما نخدمش حتى تجيبوا، حتى تطلعوا ال live. وتتقدم مدرسة جوري. هيا Voilà جماعة، جماعة، طلعنا عاود ال live تاعنا مع نرجعكم. الشيف شعيب. شوفوا معايا، ماهوش مانيش نكثر بزاف الغرس. تحبوا نتوما نرجع لكم، انا نحبوا كيما هكذا ما فيش غرس بزاف. تحبوا نتوما تزيدوا زيدوا، كل واحد le goût تاعو، كل واحد وكيف يحب الغرس البراج تاعو. Pour moi انا الحبة مساعدتني كيما هكذا، نتوما تحبوا تكبروا كبروا، نزيدوا ونبداو نطيبوه مع بعضنا. ها. يعطيك الصحة شاف. ها l'équipe، هيا هيا طلعوا ال live، طلعوا. نبداو نطيبوا مدام؟ نبداو. راني مسخن الطاجين. الله يسلمك، بلسم صافي يعيشك. بسم الله. الله يعطيك الصحة ويجزاك خير، شكرا. روحوا معايا. كتباني مدام. Voilà نبداو. البراج ما يحبش اللي يحركو بزاف باش يطيب لكم على وجه واحد. Il faut pas تحركوه بزاف في الطياب باش ما يتكسر لكمش، والغاز يكون ناقص. سمعت لكم الغاز نمشي زوج ناقص. ها نشوفوا voilà ديك الريحة. الله يبارك. هيا يا جماعة طلعنا ال live تاعنا هكذا باش كامل تستفادوا من الوصفة تاع شيف شعيب. وتغلبي الشيف شعيب. يا خلاص. C'est pas كيف تيني. كيف كيف. ياك هذه هي. دوك نبداو نطيبوها. شوفوا يا جماعة الكمية تاع 500 غرام دقيق واش دارت لنا؟ الكمية كاملة. كيفاش عملت؟ الكمية تاع 500 غرام دقيق fin و à peu près واحد 250 متوسط باش خرجت منهم زوج كيلات بكيله. شوفي الكمية à peu près plus de 30 pièces. مع كيما نقصوا بالموس خرجنا à peu près plus de 30 pièces. كيما قلنا il faut pas تحركوه بزاف. عجبتك النار؟ ايه مليح الله يبارك. Surtout كيما درت زوج. خليه يطيب عقلو. تقدر تعاود لهم هكا la recette rapidement. Bon الوصفة قلنا الوصفة زوج كيلات دقيق رقيق، زوج كيلات دقيق رقيق fin يعني كيلة متوسط، 4 كيلة فرينة، كيلة سمن دايبة فايضة، شوية زيت، شوية ملح، والماء زهر. الغرس فيه قرفة وقرنفل، اللي ما يحبش يدير قرنفل ما يديرش، يدير غير قرفة. ججلانية مرحية بودر، أنا درتها حابة درتهاش بودر، ما عنديش اللي ترحي اللي الرحية تاع ما ترحيش بودر مليح. وبليته بشوية زبدة وعجنته بالزهر، وهزيت شوية pâte تاع ال semoule خلطتها مع الغرس، دورت على pâte هذيك باش ما يخليش الغرس يجي يابس. هذيك بارطاجينا ال live تاعنا هكذا يا جماعة، نأكد لكم تم الغدوه ان شاء الله. وثاني وحده تاع شيف سيتاني راح يدير لنا 15 نوع من ال jus nature، هكذا كما قلنا مرحبا بكم في école جوري. نقص شوية، نقص شوية، غلباتك. Oui نقص شوية، surtout الاولى. ما هي حلاوتها الطابونه. C'est normal. De préférence الطابونه خير من الغاز. ولا ما تنسايش هذا ونبدا نطيبو في الطاجين، الطاجين كل مازال ما شدش في روحه. الطيب في la fournée الثانية يمد le résultat خير من الاولى. Voilà. تعال. ال live تاعنا راني حنخليه لكم في الصفحة تاعنا، مانيش راح نفاصيه. خرجوا récemment شفتهم des طواجن électriques. اي والله غير صح شفتهم. صدقوني عجبوني نطيب، ما عندناش في الدار، mais شفت اللي يطيبوا بهم، العباد يطيبوا بهم يخرجوا براج وجه واحد. Électrique. Électrique، نعم électrique. Bon, on est d'accord باللي البراج في السني تاع النحاس، في الطاجين تاع النحاس بنتو spéciale، mais بصح كي تكون ثاني par exemple حابين تخرجوا طياب شاشي كيما يقولوا، العباد اللي راهم يطيبوا به شفت خدمة ال résultat تاعهم مليح. Alors l'équipe. Bon l'équipe، هذا هو، حنا دوكا نطيبوا البراج تاعنا ان شاء الله. واش نقول لكم، انا دوكا نطيبوا البراج تاعنا. Je vais prendre, ça va prendre beaucoup de temps parce que يطول في الطياب. نتلاقاو ان شاء الله في la présentation لا كتب ربي. هكذا يعطيكم الصحة. غدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله. نعطيكم موعد غدا ان شاء الله pour un atelier de gâteau tunisien et nougat tunisien. ومرحبا بكم في كل وقت. السلام عليكم.